السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا مساء الفل ومساء العسل ومساء الخير والسعادة والفرح والفرج ليا وليكوا ولإخواتنا المسلمين كلهم جميعًا برّه مصر وجوّه مصر، كل سنة وأنتم طيبين. النهارده وصفتنا جميلة ولذيذة وموفّرة، تنفع للأطفال، تنفع حضانات، تنفع مدارس، تنفع كليات، رحلات، بحر، عشا بالليل، فطار، غدا، والله تنفع في جميع الوصفات، نعمل بيها عيش بلحمة، نعمل بيها آمم ساندوتشات شاورما، نعمل بيها ساندوتشات همبرجر نخرج بيها أو ناكلها في البيت، سهرة حلوة كده تلمّي عيالِك بيها، زي ما قُلت لكم بجميع الوصفات. معانا النهارده البطبوط المغربي، دوّة أهل المغرب أو الجزائر بيسموه كده هناك البطبوط المغربي، عندنا في مصر بيسموه العيش الشامي، وصفة جميلة من غير لا زيت ولا لبن ولا سمنة، وطلعت جميلة وطرية، وصفة في منتهى الجمال، أنا شُفتها بصراحة وعجبتني، وأول مرّة أعرف إن العيش الشامي اسمه البطبوط المغربي، وأنا عشان باحب أهل المغرب وأهل الجزائر فحبيت أجرّبه، بصراحة باحب الوصفات بتاعتهم وباحب أكلهم. هنسمّي الله ونصلّي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا النهارده عبارة عن كوبايتين مَيّة دافية، معلقتين سُكّر، معلقتين لبن بودرة، معلقة خميرة كبيرة. الوصفة النهارده لكيلو الدقيق، لو أنتِ هتعملي نُص كيلو دقيق هتقلّلي في كل حاجة، يعني مع كوباية مَيّة واحدة بس، ممكن تحطّي المكونات التانية زي ما هي، دي ما فيهاش يعني هتقلّلي تنقّصي، هي مش هتضرِّك في حاجة. أنا عملت كيلو دقيق. آه، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعًا إحنا دوّبنا المواد السايلة بتاعتنا أو المحلول بتاعنا، وهنجيب كيلو الدقيق هنحطه كلّه مرّة واحدة. هتقولي لي ليه أنتِ عملتِ مَيّة دافية؟ عشان أنا كنت مستعجلة على العيش، ما كانش عندي عيش خالص، أنا ما كنتش ناوية أصلًا أعمله النهارده، بس هو عشان ما كانش موجود عندي عيش خالص النهارده، ولو اشترينا من برّه ولا ب60، 70 جنيه، فأنا جبت كيلو دقيق ب19 جنيه وعملت الوصفة دي بالموجود في البيت. حطينا كيلو الدقيق بتاعنا وحطينا معلقة الملح الصغيرة، وهنبتدي نسمّي الله ونبتدي نشتغل. طبعًا العجين بتاعنا أو الوصفة بتاعتنا طبعًا هتحتاج مَيّة تانية أو هتحتاج لبن تاني حسب ما تحبّي، بس إحنا مش هنحطها كلّها مرّة واحدة، لازمًا نيبّس العجينة شوية، معنى نيبّس العجينة يعني ننشّفها شوية، مش هتطرّيها كلّها مرّة واحدة، لإن إحنا في الحَر، لو في الشتا لو طرّيتيها ما تخافيش منها، إنّما في الصيف مش هتعرفي تلمّيها، وبتبقي أنتِ شغّالة في الحَر، فبرضه عشان ما تتعبيش، هي هتبقى حلوة معاكِ، بس للمبتدئين اللي هم لسه مش عارفين يعجنوا، فما تطرّيش الحاجة أو ما تطرّيش العجينة أو الوصفة تزوّدي لها منِّك لنَفْسِك كده، لأ تمشي معاها واحدة، واحدة. بُصّي بقى، أنا باحب أعجن أو ألِت الحاجة لو بالذات لمّا تبقى يعني إيه الكمية صغيرة، برّه البولة اللي أنا باعجن فيها، هنعملها برّه كده والعيش ده بالذات لازمًا يتلَّت حلو، هتلتّيه حلو هيطلع معاكِ حلو، مش هتلتّيه هيبقى حلو برضه بس مش هتبقى الوصفة اللي هي. بُصّي بقى هنجيب بقى كده كوز فيه كوباية مَيّة أو كوباية مَيّة جنبِك، وهنبتدي نلِّت كده مع بعض، هنلمّها ونريّحها، كل ما تريّحيها وترجعي تلتّيها هتبقى معاكِ النتيجة أحسن. أنا سِبتها بتاعة 10 دقايق، عايزة تسيبيها أكتر حسب وقتِك أنتِ، وتبتدي تلتّي فيها كده، أسهل لِك ومش هتتعبي، يعني أنا إيه برضه أنا بنتعب من العجن، مش هاقول لكم أنا يعني بالنسبة لي كمان راحة إن أنا نلِّت ونرجع نريّحها ونرجع نلتّها تاني، دي أحسن ليّا وللعجينة عشان ما تتعبيش، وبرضه عشان اللي معاها أطفال صغيّرة، وعشان اللي ما عندهاش وقت بتشتغل والكلام ده كلّه، ممكن بتعملي حاجة وترجعي تاني. إحنا كده خلّصنا لَتّ فيها بالدقيق، هنبتدي نلمّها، هتلمّيها تجيبي إيه معلقة زيت صغيّرة أو معلقتين كده في إيدِك صغيّرين خالص، ونبتدي نلِّت فيها ونلمّها بالزيت، هم دول الزيت أو الإدام اللي اتحط عليها، وهتدهني البولة اللي أنتِ عجنتِ فيها وتحطيها، وهتغطّيها بتاع تِلت ساعة وتشوفي تلفّي كده تشوفي تعملي أي حاجة وبعد كده ترجعي لها تاني. إحنا مش هنسيبها تختمر جامد أو تملى معانا البولة، أنتِ لو سِبتيها تملى البولة جامد هيبقى ريحة العيش خميرة، لأ عشان إحنا هنخمّرها مرّة تانية لسه، هنجيب كده ونفضّيها مع بعضينا ونطلّع منها الهوا وإحنا بنشتغل على سطح العمل أو على الرخامة اللي قدّامِك. أنا عشان الكمية معايا كبيرة هنقسمها 2. هو لو نُص كيلو هنشتغل فيه على طول، وهتبتدي بقى تقطّعي تقطيعات صغيّرة حسب ما أنتِ عايزة، حسب التقريصة أو حسب إيدِك ما تاخد، حسب أنتِ ما هتعرفي تشتغلي وترتاحي إزاي، المهم في الآخر تطلّعيها زي ما أنا هاطلّعها.
الوصفة دي طلعت معانا اكتر بتاع 60 رغيف، اكتر من 60 رغيف من كيلو دقيق. ولو صغرتها هتطلع اكتر، بس انا زي ما قلت لكم كنت مستعجله وما كنتش هصور، بس قلت بالمره لان كنا قاعدين طبعا عايزين نفطر وعايزين نتغدى وعايزين نتعشى وما فيش لقمه عيش خالص في البيت، فقلنا نعمل كده ايه، نجيب كيلو دقيق زي ما قلت لكم ونشتغل من اللي في البيت. والله لا حطيت لها زي ما قدامكم، لا حطيت لها سمنه ولا زيت ولا لبن، اللي موجود في البيت والمتاح عندك اشتغلي بيه، بس اهم حاجه تعجنيها كويس. واللي هي انت هتتعبي في العجن بس ومش هتتعبي، يعني انت هتفرديها بره كده وتعجني وتريحي وترجعي تعجنيها تاني وتريحيها وترجعي تعجنيها تاني، هتبقى معاكي طريه وجميله. احنا خلصناها وسيبناها ترتفع بتاع 3 4 دقايق كده، وهنيجي من اول حاجه احنا عملناها ونبتدي نشتغل بقى نسمي الله. احنا طبعا على الجنب التاني فاردين قماشه او على صينيه تفردي كده القماشه بتاعتك، وهنبتدي نحط عليها اللي احنا هنفرده. الطريقه دي لازم هنستخدم فيها الفراده او المردنه بتاعتك حسب ما انت بتشتغلي وحسب اللي ايدك بترتاح له. هنبتدي نعملها حاجات سرعات صغيره كده، عايزه تصغريها اكتر من كده ماشي. بصوا معلش الحوض معايا باين معايا، انا قلت لكم انا حاطه الملايه على الجنب التاني، وتبتدي تشتغلي واحده واحده كده. بص انا ماشيه معاها بالراحه خالص عشان العجينه طريه من كتر ما انا لفيتها طريه، وتبتدي تفردي كده وتغطي وتسيبيها ترتفع. بعد ما نخلصوها هنسيبوها ترتفع، انا سبتها بتاع ربع ساعه بس تبقى في مكان مهوي عشان ما تسيحش منك، في مكان فيه تهويه ما يبقاش سخونيه جامد، لان لو سخونيه جامده هتيجي تشيليها. انا بالنسبه لي ما تعبتنيش لان انا ضاريه على كده. هتيجي تشيليها هتبقى سايحه منك، هتخرم منك، هتصبع مكان صوابعك، هتصبع فيها مش هتعرفي تشتغلي فيها، وهتقولي دي وصفه وحشه. لا والله، بس انت واحده واحده كده وتحطيها في مكان فيه، يا اما تحطيها وتشغلي عليها المروحه بس تبقي مغطياه عشان وشها ما ينشفش او يقشف، يعمل طبقه كده بيضه. هنعمل مع بعضينا كام واحده كده ونعمل. بص المقطع دوت انا ابتديت شغل بس ما كنتش، كان شهد مش ايديها مشغوله فما عرفتش اصور في الاول. كده كان ارتفع معانا، انا بوريكم بشيله ازاي واحده واحده. بصوا بقى، انا كنت طلعت هنا كام رغيف وشهد جات فبدات تصورني. واحده واحده كده اما تحسي ان انت طبعا بتجسي بالحامل اللي انت بتحركي بيه سواء معدن او الحاجه اللي انت بتستخدميها في النار، بتجسيها كده وتشوفيها بتتحرك معاكي، واول ما بتبتدي ترتفع كده بتيجي قلبها غلط، وما تخافيش مش هتتحرق منك والله. حتى لو قلبتيها وحسيتي ان هي لسه برضه يعني محتاجه تاني من تحت، بتبتدي نقلب فيها شمال ويمين لحد الرغيف ما يرتفع معاكي كده ويبقى زي الفل. اهو بصوا بقول لكم ازاي، بصوا اهو انا بعرف افردها او بعرف اشيلها من على البتاع. انا بقول لكم كده اللي هم ايه، مش اللي هم مبتدئين او اللي بتبقى خايفه ان هي الحاجه تبوظ منها، ما تخافيش وسمي الله واشتغلي بقلب جامد. وطالما انت نيتك كويسه هتعملي حاجه لجوزك وعيالك حلوه، ربنا بيقف معاكي. اهو م. بصوا بقى كده اهو، بصوا الجمال وبصوا لونها في منتهى الجمال ازاي. بصوا انا بوريكم بس ايه، شهد بتقرب الكاميرا اهيت، بوريكم هو بيرتفع ازاي وبينتفخ ازاي معانا وبيقب. بنبتدي نحركه كده لحد الرغيف ما يقب معانا كده ويبقى زي العسل. والله العظيم كانوا شويه عيش بصراحه، كانوا عايزين حشوات يعني، بس احنا كنا عاملين اكل كده نواشف وقعدنا غمسنا بيهم زي ما قلت لكم. احنا ما كانتش مقصوده يعني شويه العيش دول كانوا عايزين شويه عيش بلحمه، حواوشي، صدق بالبصل، شويه حاجات كده ايه معتبرين مع شويه جبنه موتزاريلا وتقعدي تاكلي. بصوا الجمال بذمتكم، بصوا الجمال. الرغيف زي ده اقل منه بره بجنيه وربع، لا انا ب 19 جنيه بقى. شوف عملت شويه زي عيش زي العسل. انا رجعت هنا اصور من لوحدي
حاولت اعرف اصور بس معرفش، ايدي مش مالكه التليفون، بشتغل وماسكه التليفون بايديا، ما كنتش مالكه، معلش اعذروني بقى في المقطع دوت، ما كنتش مالكه اصور حلو. معلش إذا كنت مطوله عليكم في الفيديو دوت، بس عشان اوريكم الخطوات واوريكم خطوات السوا، عشان في ناس بتقول لك ايه انتوا بتعملوه في الفرن. لا والله ما عملتش على الفرن، على البوتاجاز من فوق، في طاسه عاديه خالص وتشتغلي، مش لازما يعني ان في ناس ما بتعرفش تشتغل في الفرن البوتاجاز. بصوا، وتفتحي وتقفلي في الفرن بالنسبه اللي هم معاهم اطفال. انت ممكن كده تشتغلي كذا حاجه وانت واقفه بتعملي اكل، وبتشتغلي في نفس الوقت بتطلعي عيش وبتطبخي وبتخبزي ما شاء الله، يعني الست المصريه ما فيش حاجه بتقف قدامها. كده احنا اهي، بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى الجمال، بصوا الجمال، بصوا الجمال ما شاء الله. بصوا انا بوريكم، بفتحه لكم اهو بس عشان ما تقولوش ان هو مش قابب. اهو بصوا ما شاء الله، وقلبه جميل وناشف ومش لازق وما فيهوش تكتلات، ما فيهوش عجين، مش ني، ما شاء الله. وطري في منتهى الجمال وريحته في منتهى الجمال. كل سنه وانتم طيبين. لو عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وكومنت.